السلام عليكم. هذا واحد الفيديو قصير نشرح فيه الخاصية الجديدة اللي جات l'office des étrangers فيما يخص ال blocage. من بعد ما كثروا بزاف د الميساجات وكثروا بزاف التغالطات في ال groupe فيسبوك، donc نحاولوا نشرحوا داكشي بداكشي اللي عطينا هما. شنو كاتبين لينا هما؟ ال site ديال l'office des étrangers هو هذا. غندخلوا لهاد ال page، غنهبطوا شوية نشوفوا les preuves كيفاش نقدروا اننا نبروفيو l'annexe 32، يعني يكون عندك garant. هذه اللي معروفة. الحاجة الجديدة اللي ما كانتش هي هذه الحاجة اللي عاد كتزادت، انه تقدر دير compte bloqué. غير هو الفرق اللي كاين انه ال compte bloqué ما تقدرش ديرو يعني بالسميه ديالك في compte bancaire ديالك ولا في compte bancaire ديال المغرب. كيف ما كتشوفوا هنايا خص ضروري يكون مع société اللي كتقدم هذا ال service. هو عطينا exemple السيودلي، نشوفوا شكون هي السيودلي. بالنسبة les montants باش تكونوا عارفين، حتى هذا الفيديو يقدر اللي يتفرج ليه من بعد. كتدخلوا هنا كتشوفوا les montants، بحال دابا هاد العام 2024 2025 راها 803. donc هاد 803 كنضربوها في 12، داك ال montant اللي عطانا هو اللي كنديروا ليه ال blocage. دابا غنمشيو ندخلو حنا لهاد السيودلي. كيف ما كتبان لينا هنايا راه كاين بزاف، ولكن هما كينصحوك يعني قال لك par exemple دخل لهاد السيودلي. ندخلو ليها. الا شفنا هنايا ديال ال page ديالهم سيودلي.com، كتدخل ليها en direct كتلقى عندهم application شارحين لك هنايا بزاف د الحوايج. هما déjà عندهم partenariat مع l'office des étrangers. حنا غنختارو la Belgique، بالمناسبة هما كيديروا في فرنسا وكيديروا l'Allemagne، حنا نختارو la Belgique. انا هبطو هنايا نشوفو. المهم غتدخلو هنا تقراو، كاين بزاف ما يتقال. الحاجة اللي مركزين عليها هي كيف قلت لكم 803 الاورو في الشهر، الا ضربناها في 12 غتعطينا 3636 اورو par an. بالنسبة للحاجة الاخرى انه هذا ال blocage نقدروا نديروه لاي école. ما تجيش تقول لي واش l'EFCAD نديرو فيها ال blocage وش هذا ما عندوش علاقة ب l'école. باغي تقرا في la Belgique، باغي دير ال renouvellement نتاع ال carte séjour، ما تفكرش في l'école، juste جيب admission haute école EFCAD اي مدرسه كانت هي كتسيبورتي ال blocage مزيانه، دير ال blocage عندها. كاين les universités اللي كسيبورتيو ال blocage، كاين des universités ما عندهمش، donc كدير ال blocage في هاد السيودلي. السيودلي عندها جوج ديال les packs، بعد نشوفهم. كاين 350 اورو وكاين 400 الاورو. شنو الفرق اللي بيناتهم؟ هنايا كيزيدوك واحد l'assurance de voyage، هادشي اللي كاين. اما compte bloqué كنظن زعما هادي ال basique راه باينة مزيانه. Compte bloqué reconnu par l'office des étrangers، demande de compte bloqué en 5 minutes. هادشي كامل. الحاجة اللي ضرورية وحاجه مزيانه اللي بانت ليا هو انه كيفتحوا compte، هاد السيود اللي كيفتحوا compte بالسميه ديالك، كيعطيوك ال RIB ديالك، ديك الساعة تقدر دير virement. كاين بزاف الناس كيسولوني واش نقدروا نديروا blocage ويعطيونا هذيك الورقة ونجيبو فلوسنا. Non، هادي ما كايناش. Pas de frais mensuels، هادي مزيانه. بالنسبة للناس اللي ما باغينش يديروا virement، donc هما تقدروا ديروا لهم virement، كيعطوكم ال RIB ديروا les virements bancaires، تقدر تمشي تحط كاش في les bureaux ديالهم اللي كاينين. كيفاش نقولوا جبت admission وبغيت تدفع blocage، بغيت تبلوكي في السيودلي، كيفاش غدير؟ غتدخل غتيليشارجي l'application، غتعمل ال formulaire، formulaire ساهله، تعمل المعلومات ديالك، كاين شي حاجة اخرى. كيعطيوك ال RIB، كيعطيوك السمية ديالك، كيعطيوك ال RIB اللي غتفيرسي ليه، كدير ال virement في l'application، كيعطيوك attestation de compte bloqué، هذيك هي اللي كديرها في ال dossier ديال الفيزا. من بعد كي كتجي لبلجيكا ما غاديش تجي وغيعطيوك داكشي كامل اللي بلوكيت في مرة واحدة، كيما ال blocage العادي اللي كيديروا les universités، كل شهر غادي يبقاو يعطيوك ديك 803 ولا شحال داك ال montant اللي غيكون حتى كتسالى لك على 12 شهر. Au cas où الحاجة اللي ما نتمناوش هي انه لا ترفضات لك الفيزا، اما تقدر تطلب باش تعاود تدفع الفيزا بشي école اخرى ولا بشي حاجة اخرى، sinon demander remboursement، غادي يرومبورسيوك في داكشي كامل اللي بلوكيت من غير هاد 350 اورو اللي ديالهم، هادي les frais ديال السودلي ما كتكونش remboursable. بالنسبة اللي كيسول شحال تاخذ الوقت، compte bloqué ديالك غيكون واجد في قل 24 ساعة. بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على ال logement كيطلبوا لهم garant، تقدروا تعطيهم l'attestation اللي كتعطيكم السودلي راها suffisante. هادو هما المعلومات اللي كاينين. صراحة ما كاينش شي حاجة، داكشي ساهل easy. بالنسبة للناس اللي باغيين يدفعوا 2024 2025 كنظن شوية retard بالنسبة للفيزا، خصوصا اللي عنده F4، donc حتى العام الجاي ان شاء الله. حاولوا تسجلوا على بكري. L'application ديالهم راه كتيليشارج من هنايا، سواء App Store ولا Play Store، كتعمر formulaire وكدير لهم virement. هادشي اللي كاين. بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا renouvellement هاد العام، راه ممكن تخدموا به هاد العام وديروا renouvellement ديالكم، ما كاين حتى شي مشكل. وبالنسبة للناس اللي باقي عنده شي تساؤل كيف ما كان، حاول يكتب commentaire، نجاوب عليكم في les commentaires ان شاء الله. انستغرام ديالي هو اللي باغي يسول على شي حاجه، juste في الانستغرام كتصيفط message شنو باغي، شنو هو la question ديالك directe، sans ديك السلام ça va coucou عافاك نسولك انا بغيت نقرا في بلجيكا. هاد les questions on est pas là باش نجاوبو كلشي. Donc كان عندك شي question كتسولو direct. باغي شي استشاره ولا زعما ننصحوك شنو تقدر دير في بلجيكا، ما عندك حتى شي فكره، كتكتب لينا ال parcours ديالك، فوقاش خديت الباك، شحال la note، اين عام، شنو درت من بعد الباك، كنقول لك الحاجة اللي مزيانه ليك.